يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي نعمتي التي نعمتي التي أنعمت عليكم أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم أوفي بعهدكم أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وإياي فارهبون وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت وآمنوا بما أنزلت وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم مصدقا لما معكم مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول ولا تكونوا أول ولا تكونوا أول كافر به كافر به كافر به ولا تشتروا بآياتي ولا تشتروا بآياتي ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل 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 وتكتموا الحق وتكتموا الحق وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين واركعوا مع الراكعين واركعوا مع الراكعين। जी मोहतरम नाजरीन, अब इन आयात बैयनात की तिलावत सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله